شغل شوية. Voilà جناح تاع الدجاج، دجاج ميت. Et voilà l'Algérie كما تشوفوا هنا الدجاج راه كاع ميت. دايرين هنا حداهم les hangars، بالك الله اعلم. الدجاج ميت حداهم هنايا، غابة معمرة تاع الدجاج ميت، معمرة جلاخ، معمرة c'est vraiment. نتمنى انا باش السلطات دير دورة منا يجوا يشوفوا الحالة ويراقبوا هذه مدينة خامسيس العمارنة، الغابة تاع العمارنة. السلام عليكم.